سلام، كنتمنى تكونوا كاملين لاباس وبصحة جيدة. معكم سارة وانتما كتسمعوا البودكاست اتي اوكلوك. بودكاست اتي اوكلوك بمثابة جلسة اتاي اللي كنعملوها مع الناس العزازين علينا، اللي معاهم كنشاركوا لحظات الفرح وما كنخافوش اننا نشاركوا حتى لحظات الضعف ديالنا، وكنساعدوا بعضنا البعض على اننا نتطوروا ونزيدوا بحياتنا القدام. فالهدف من البودكاست هو اننا نعيش حياتنا بوعي اكبر، نكونوا حنا القائدين في حياتنا، ماشي ماشيين باوتوبايلوت مود بحال اللي كنقولوا بالدارجه الرحله جا كيدينا. كبدايه للموسم الثاني من البودكاست اختاريت ان الحلقه الاولى تكون على البدايات الجديده. فقبل ما نبداو في موضوع الحلقه نقدم راسي الحاجه اللي ما كنتش عملتها في الموسم الاول. معكم ساره، 29 عام، عندي ماستر في انتربرونيا ايكونومي دو ديفلوبمون، وحاليا كنقرا واحد التخصص في علم النفس. ندوزو دابا الموضوع ديالنا. البدايات الجديده ممكن تكون تخصص بديتي تقراه، خدمه جديده، مشروع جديد، مدينه او بلاد جديده غتنتقل ليها. شنو ما كانت هذه البدايه نقدروا نتفقوا على ان اغلبنا كيجينا داك الخوف، واخا كنكونوا اكسايتد وفرحانين، وهذا الخوف كيختلف من شخص لاخر. في هذه الحلقه غنعرفوا علاش البدايات كيجونا صعابين، وشنو الاسباب اللي ممكن يخليونا نتراجعوا على اننا نعملوا الخطوه الاولى، وكيفاش نتخطاو رهبه هذه البدايات الجديده. فشنو هما الاسباب اللي كيخليو هاد البدايات يكونوا صعابين؟ اول سبب هو الخوف من الفشل، لحيتاش كتكون شي حاجه حنا ما عارفين عليها والو، اذا ممكن نجحوا او نفشلوا فيها، وهذا الخوف كيخلينا نتراجعوا على اننا نعملوا الخطوه الاولى. كنجبروا راسنا يا اما صاف كنتخلاو على داكشي اللي كنا باغين، اولا كنبقاو غير كنأجلوا في داكشي بدون وعي، لحيتاش داك الخوف من الفشل كيتخبى تحت procrastination او التسويف. السبب الثاني هو الخوف من المجهول. العقل ديالنا ما كيبغيش شي حاجه اللي مجهوله، بالنسبه ليه حاجه اللي جديده كتساوي خطر علينا، فاوتوماتيكمون كنبقاو نتوقعوا اسوأ السيناريوهات، اولا كنبقاو نتفكروا تجارب الماضي كنسقطوهم على ديال دابا، وكيبقاو يدوروا لنا دوك الافكار السلبيه في دماغنا. بحال مثلا والى الامور تعكسات، ولا وقعت ديك الحاجه اللي حنا ما باغيناش، واش حتى لدابا عاد بغيتي تتعلم ديك الحاجه، وشنو الفائده، فين غتوصلك، الى اخره. السبب الثالث هو sense of control. إلا كنا أشخاص اللي كنبغيو نتحكموا في كل شيء ونكونوا عارفين كل شيء، فالبدايات الجديدة والتجارب الجدد كيجونا صعابين، لحيتاش ما كنكونوا عارفين عليهم والو. السبب الرابع هو perfection أو المثالية، وهذه بين قوسين وقعت لي اللي هتعطلت هاد المدة كلها باش نسجل الموسم الثاني من البودكاست. فشنو كتعمل بنا المثالية؟ فكنبقاو نأجلوا في الحاجة بحجة أننا كنساينوا الوقت المناسب حتى نقدروا حل المشكل، حتى نكونوا مستعدين، حتى نكونوا بيرفكت، وهذه عمرها ما غتكون، حتى في الاخر ما كنعملوا والو. وكذلك الايغو حتى هو كيكون عنده سبب مباشر اللي كيخلينا نتخلاو على بزاف ديال الخطوات في حياتنا. كنت هضرت على الايغو في حلقه الثالثه من بودكاست، هضرت عليه بالتفصيل الا كنت باغي تعرف عليه اكثر. السبب الاخير هو كنخافوا من احكام الاخرين، شنو يقولوا علينا، كيفاش غنبانوا لهم، الى اخره. خصوصا الا كانت التجربه جديده غتبين دوك الاجزاء اللي من الشخصيه ديالك اللي كتخبعهم، ما كتبغيش يبانوا للناس. تقدر تبان فولنيرابل، ما تعيقش في راسك، خايف، الى اخره. هذا الموضوع غنهضروا عليه بالتفصيل في حلقه اخرى ان شاء الله. فكيفاش نتخطاو رهبه البدايات الجديده؟ اول حاجه خصك تعرفي انه عادي جدا يجينا داك الخوف من شي حاجه اللي جديده، والدماغ ديالنا الخدمه ديالو هو يحمينا من المجهول. داكشي علاش كنخافوا. فإلا جاوك الافكار السلبيه خاصك تكون واعي بان دماغك كيحاول يحميك، وعرف ان دوك الافكار نابعين غير من الخوف او من تجارب سابقه. يعني دوك السيناريوهات والافكار السلبيه ماشي صحاح. انت اللي خاصك تكون القائد في حياتك، ماشي دماغك. النقطة الثانية هي أنك تصبر مع راسك بشويش عليك، عطي راسك الحق أنك تغلط، تعلم. إلا كنتي غتبدا مثلا بروجي جديد، قسمو الخطوات الصغيرة وركز على ديك الخطوة الصغيرة اللي خصك تعملها دابا، حيتاش إلا بقيتي كتشوف الخطوات كاملين اللي خصك تعمل غادي غير تباراليزي راسك ما غتعمل والو. النقطة الثالثة هي حاول تقبل على أن التغيير جزء من الحياة. ممكن يكون صعب في الأول ولكن مهم. فيه أشياء اللي ما تقدرش تتحكم فيها، أمور اللي تقدر ما تمشيش كيف ما انت باغي. The only constant in life is change.
الحياة كتغير، اللهم انت تتغير بوعي وباختيارك، او لا داك التغيير يتفرض عليك شي حاجه اللي انت ما باغيهاش. النقطه الرابعه هي الا كان عندك غير شخص واحد من عائلتك او لا اصدقائك، كيف ما بغى يكون هذا الشخص اللي ترجع له فاش تحس براسك تالف، خايف او لا محتاج المساعده، راه مزيان هاد القضيه وكتعاون بزاف. حتى اذا ما كانش عندك داك الشخص او لا داك الشخص مشغول، حيتاش كتوقع كاينه اوبسيون ديال انك تقلب على الموضوع اللي شاغل بالك في شي بودكاست او لا يوتيوب الى اخره. راه بعض المرات شي نقاط بحال هادو اللي ذكرت في هذه الحلقه تقدر تكون عارف البعض او الاغلب منهم، ولكن في لحظات ديال الضعف او الاوقات الصعيبه فاش كنكونوا تالفين كنحتاجوا غير شي واحد يفكرنا بشي حاجات اللي حنا ديجا عارفينهم. هادشي كيريحنا وكيخلينا نعرفوا اننا ماشي بوحدنا كنحسوا ولا كيجونا دوك المشاعر. اخيرا غنعطيكم واحد لاستيس اللي نعملوا بها باش تخلينا اننا نعودوا دماغنا على حاجات جدادين، هي انك تحاول تعود راسك على انك تجرب حاجات جدادين. حاول تضيف شي حاجه جديده على الروتين ديالك. عاود ما تبقى مثلا كتمشي بنفس طريق الخدمه، جرب طريق اخرى، جرب مثلا طيب شي حاجه جديده عمرك طيبتيها، هوايه جديده الى اخره. بزاف الاشياء، هاد الاشياء راه واخا كيكونوا صغارين ولا كيبانوا لك صغارين، راه كيخليونا ولا كيخليو دماغنا يتعود على انه يجرب حاجات جدادين، يتصالح مع الفكره، لان مره التجربه كتخرج مزيانه مره لا. باش نهار اللي تكون مقبل على انك تعمل واحد الخطوه جديده في حياتك يكون دماغك ديجا متعود على انه يجرب حاجات جدادين. باش نختموا هاد الحلقه نقول لك بداي اولا بدا وانت خايف وانت ما تايقش في راسك، ما تبقاش تسقط ديك الشيء اللي وقع لك في التجارب الماضيه على الحاضر. امنوا ان ممكن الامور تتغير في حياتكم من دابا 4 6 8 عامين، غير الا بديتوا ديك الحاجه اللي شحال وانتم كتاجلوا فيها. خطوه صغيره، تقدم صغير كل يوم في الاتجاه الصحيح اللي غيخدمكم، قادر على انها تامباكت حياتكم بواحد الطريقه اللي ما تقدروش تصوروها. كانت هذه هي الحلقه الاولى من الموسم الثاني من بودكاست اتي اوكلوك. ما تنساش تشترك في المنصه اللي كتسمع منها دابا باش توصلك حلقات جدادين. والى عجبك البودكاست ما تبقاش تحط او لا تحطي ريفيو، حيت هادشي غيساعد انا بودكاست اتي اوكلوك يطلع للناس اللي مهتمين بهذا النوع من المواضيع. نتلاقاو في حلقه ماجه ان شاء الله. تراو ليا في راسكم.